الهواء البارد بيحمل معه ريحة الخريف، أوراق بتتساقط بهدوء وألوان دافية بتملى المكان. وأنا بمطبخي رح أعجن وحضر أطيب فطاير مع لمسات شتوية بسيطة بتخلي البيت مليان حياة ودفى. والطبخ بيصير أكتر من وصفة، هو هدوء وعلاج للروح، فرصة لنستمتع بالتفاصيل الصغيرة اللي بتخلي يومنا مليان سعادة. والروتين المسائي البسيط هو اللي بيخلي البيت ملاذ للراحة والسكينة. عن ذواتنا. السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم بفلوج جديد. إذا أول مرة عم بتتابعوني فأنا راما وهي قناتي، وإذا عجبكم المحتوى ما تنسوا الاشتراك ولايك وشير لرفقاتكم وحبايبكم لحتى نكبر مع بعض. وكالعادة فلوج اليوم فلوج خريفي دافي مليان بالتفاصيل البسيطة، فخليكن معي ولا تروحوا لبعيد. بالنسبة لإلي البساطة هي سر الدفء، إني أعيش يومي بهدوء بكل لحظة صغيرة، ريحة العجين بالمطبخ، صوت الطاسة وأنا عم حضر الأكل، فنجاني القهوة الصبح وأنا عم بشربه، وفي هيك ضو خريفي فايت على البيت. لذلك قررت إني اليوم أعيش هالجو على طريقتي، وراح أحضر لعيلتي ألذ وأطيب فطاير سهلة وسريعة وما بتاخد وقت أبدا بالتحضير، غير إنه الحلو فيها حشواتها البسيطة اللي هي غير مكلفة، مالنا مضطرين إنه إحنا نفكر شو بدنا نحط فيها لحوم. في عنا أفكار كتير ممكن نضيفها للحشوات وبتعطي طعم ولا أطيب من هيك. أول شي لحتى أحضر العجينة أنا كنت محتاجة لدقيق منخول، حطيت عليه ذرة ملح رشة هيك صغيرة، ضوبت معلقتين كبار سكر في هاي الكاسة اللذيذة، طبعا المي لازم تكون دافية، وبعدين رح انزل فيهم على الدقيق وقلبهم. ما رح احتاج بالبداية اني اعجن ابدا، رح استخدم المعلقة، وطبعا جنبي ازازة المي الدافية رح ضيف بشكل تدريجي. العجينة لازم يكون فيها تلزيقة خفيفة شوي، بس كمان لازم تكون متماسكة لحتى تساعدني بعد هيك إني أنا أفردها بسهولة. بعد ما بخلص من مرحلة المعلقة ببلش بقى إني أنا أعجن بإيدي، وهون بتيجي متعة الدفء، وعن جد بتحسوا إنه أنتوا سعيدين وأنتوا قاعدين هاي الحالة نفسها هيك قاعدين عم تعجنوا بإيديكن، بتطلعوا كل الطاقة السلبية اللي جواتكن. شايفين العجينة هيك أنا بالنسبة لي ممتازة جدا. أصل العجينة ما بينضاف لها ولا أي نوع من أنواع الخمائر، بس أنا بالشتا لحتى أسرع إنه العجينة ترتاح وكون أنا مستعجلة فبضيف معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر، وما لا محتاجة أكتر من هيك. طبعا مسحتها مسحة بالمي ورح نضف الطبق تبعي وأنا عم بمسحها لحتى يكون هيك كل شي صار تمام، ولازم نتركها ترتاح وقت شوي لبين ما نحضر الحشوات. أول حشوة رح حضرها هي حشوة البصل. الفطاير المحشية بالبصل فطاير ولا أطيب من هيك. طبعا البصل هو مكون سحري بنضيفه لأي أكلة، بضيف لمسة جمالية لا توصف. فأول شي بدأت بتقطيع البصل، هنسخن المادة الزيتية بالطاسة اللي نحن رح نقلي فيها، وبعدين رح ضيف البصلات اللي أنا قطعتن.
أنا حبيت إنه أقلي البصل بالزيت لحتى يكون خفيف شوي لأنه كمان العجينة نفسها رح نضيفلها بعد هيك مواد دهنية تانية حتى ما كتر كتير. رح تبلها بتوابل بسيطة جدا عبارة عن قرفة ورشة صغيرة من توابل اللحمة بتعطي نكهة كتير طيبة، رشة كمون ورشة فلفل أسود وبس هيك. حشوة بسيطة مميزة بس طعمها خيالي. وطبعا ما ننسى الملح، الملح حسب الرغبة. طبعا نتركه على نار هادية لحتى البصلة هيك تهدى وتستوي وتدوب ويبقى طعمها ممتزج مع كل هاي التوابل اللذيذة. نيجي بقى للعجينة تبعنا بعد ما ارتاحت بهذا الوقت. شايفين كيف صارت؟ سهل كتير انه انتو تعجنوها، ممكن تعجنوها هيك 5 دقايق بيخليها ترتاح اسرع. شوفوا كيف شكلها. انا ما اضطريت اني اعجنها كتير ابدا، لانه هاي الطريقة انه نحنا نلم العجينة بالاول ونتركها ترتاح وبعدين نعجنها، بتلاقوا انه قوام العجينة ممتاز بدون اي تعب. يمكن اكتر وقت بحس فيه بالهدوء وهو انا بالمطبخ. يمكن لأنه الطبخ بالنسبة لإلي هو مو مجرد وصفة أو واجب، بعتبره علاج فعلا. العجن، ترتيب المكونات، ريحة السمنة أو الزبدة ونحن عم نشتغل مع الدقيق، أو حتى فكرة إنه نحن نستنى العجينة لحتى ترتاح. كل هاد بيعطيني إحساس بالسكينة، كأنه كل خطوة بترتب جواي شوي شوي شغلات ملخبطة، وكل وصفة جديدة بتكون مساحة صغيرة بعبر فيها عن نفسي، عن مزاجي، عن الحب اللي بحطه بأكلاتي. يمكن الطبخ هو مو علاج رسمي معلن للكل، بس أكيد هو علاج للروح بطريقته الهادية والبسيطة. قسمت العجينة تبعي لكرات متساوية نوعا ما بالنظر، وبعدين رح غطيها واتركها هيك على جنب ترتاح شوي لبين ما احضر الحشوة التانية. الحشوة التانية رح استخدم فيها هريسة الفلفل اللي أنا عملتها بالبيت على إيدي، وإذا بتحبوا تشوفوا طريقتي رح أترك لكم الفيديو بصندوق الوصف. رح أضيف له زيتون مقطع كمان أنا عملته على إيدي بالبيت، وبصل اللي أنا ما بستغني عنه. أنا استخدمت البصل الأحمر، استخدموا أي نوع أنتوا بتحبوه. رح أحط رشة كمون، رح أضيف كمان الحبة السوداء اللي هي حبة البركة. رح أضيف كمان صلصة طماطم، كمان من صلصة الطماطم البيتي المشوية اللي أنا بحضرتها وحضرتها معكم بالفلوج اللي قبل هيك. وهيك الحشوة جاهزة. ما اضطريت استخدم ملح لأنه هريسة الفلفل فيها ملح والصلصة كمان فيها ملح. هيك صرت جاهزة لحتى أبدأ بفرد العجين. رح أبدأ فيهن كرة كرة. لازم نفرد العجينة لأقصى درجة ممكنة، وهتلاقوا جنبي في بولة هي عبارة عن خليط زبدة مع سمنة مع بعض. طيب ليه نحنا ضفنا الزبدة؟ الزبدة فيها هيك مواد لبنية تعطي طراوة للعجين، ونكهتها طبعا يعني طيبة بالإضافة للسمنة. فيكن تكتفوا بس بالزبدة أو بس بالسمنة مثل ما بتحبوا، أو تعملوا ميكس مثل ما أنا عملت. بستعين بالدقيق لحتى افرد العجينة لأنه هي أسهل طريقة بيتية لحتى نحنا نحضر هاي الفطاير. فيكن تستخدموا الزيت بالفرد، بس صدقوني أنا عن تجربة لقيت إنه هي أفضل طريقة وبيحافظ على طراوة الدقيق. بس المهم إنه إحنا ما نبالغ بإضافة الدقيق، زائد إنه إحنا بالآخر لازم ننفض الدقيق الزيادة اللي نحنا فردنا فيه. بالفرشة أو بالدقيق رح نبدأ إنه نحنا ندهن العجينة اللي فردناها بخليط الزبدة والسمنة.
بمصر بيسموا هاي الفطاير الفطير المشلتت، وهي من الأكلات الرسمية اللي لازم لما تيجوا مصر تدوقوها. قولولي انتوا من أي بلد عم بتتابعوني، وأنا بعرف إنه في بكل بلد نفس هاي الوصفة، فقولولي انتوا شو بتسموها ببلدكن، وهل هي نفس طريقة التحضير ولا في أي اختلافات؟ بعد ما فردت العجينة وقطعتها بالطريقة اللي انتوا شفتوها، بلشت اني انا اطبقها، وبالنص بس اوصل لمرحلة المنتصف بحط الحشوة لحتى تبقى محمية جوا وما تطلع برا الفطير لما اوصل لمرحلة الخبز. حاول قدر الامكان اني انا اقفل مثل ما شفتوا العجينة والمربعات تبقى كلياتها مقفلة تمام، وبدهن بين كل طبقة والتانية مثل ما شفتوا بالخليط اللي أنا حاطته جنبي. أي طرف بحسه زيادة بطويه بهاي الطريقة، وكمان لو حصل أي تقطيعة بالعجينة فما في أي مشكلة أبدا، المهم إنه الحشوة من جوا محمية 100%. بدهن الطبق اللي أنا رح جمع فيه الفطاير من نفس الخليط المادة الدهنية، أو فيكن تدهنوه بالزيت عادي جدا. ورح بلش إني أنا أحط كل فطيرة بحضرها، بعملها دهنة من نفس الخليط. وطبعا كتير نقطة مهمة إنه نحن نغطيها لحتى نحافظ عليها إنه هي ما تنشف. كررت نفس الطريقة مع كل الكرات، وهيك الكمية كلياتها صارت جاهزة. عملت جزء سادة وعملت جزء محشي، وبمقلاية على النار أو طاسة دهنتها بالسمنة، وبعدين نزلت بأول قطعة رح افردها بإيدي بحيث انه هي تعبي الطاسة كلياتها. بس هيك رح استناه لحتى يستوي من تحت وياخد لون، وبعدين بقلبها على الوش التاني. وكمان انه تخبزون بالفرن. هلا انا على اغلب الوقت بحب اعملهم بالفرن لانه بينعملوا بوقت واحد، بحطهم كلياتهم بالصواني وبدخلهم الفرن بوقت واحد فبيطلعوا كلهم بوقت واحد. واحيانا بحب استخدم هاي الطريقة، بحسها انه كمان سلسة يعني، فيني استخدم الطريقتين باي وقت انا حابة. ما بنخبزهم بالفرن، بندخلهم على فرن درجة حرارته عالية، بنحطه بالرف الاوسط من فوق وتحت شغال، او فينا نحمره من تحت ياخد لون وتلاقوه هيك ارتفع والنفخ، وبعدين نشغل تحت الشواية وبس هيك. فطاير سهلة ولذيذة، حلوة بالفطور، حلوة بالغدا، حلوة لليالي الشتوية الباردة. كتير كتير طيبة وسلسة، ولا أسهل من هيك. شايفين كيف مفرودة كتير منيح ومن جوا مورقة. الطبقات حلوة كتير، يعني عددها حلو، مالا كتير سميكة، فهتحسوا انتو لما بتاخدوا القطعة خفيفة طرية، وبنفس الوقت كمية الحشو اللي جواها حلوة ومناسبة. وهي طريقة تانية للفطاير السادة،
ممكن إذا نحن فطير عنا سادة ناخده هيك وندهنه من فوق أي شيء نحن عاوزينه، ممكن من حشوة البصل أو حشوة الفلفل، وفوقه رشة من الجبن، ميكس جبن، أي نوع جبن متاح عندكم. يعني أنا كان متوفر عندي شيدر فحطيت رشة من الجبن الشيدر، ممكن تضيفوا موتزاريلا، ممكن تضيفوا الجبن الرومي، بيبقى نكهته كتير هيك طيبة ومميزة. حطيته بالميكروويف يعني 30 ثانية مو أكتر وطلعته، فالجبن هيك بتبقى طرية وطعمها كتير كتير طيب. الوصفة ولا أروع من هيك، وفعلا تستحق التجربة. جربوها وقولولي رأيكم بالكومنتات. أحيانا مننسى نعيش الموسم اللي نحن فيه، بنفكر دايما شو ناقص، شو لازم يتغير، وكيف نحس بالجمال اللي حوالينا. الخريف مثلا مو بس أوراق بتتساقط، هو تذكير دايما إنه التغيير جزء طبيعي من الحياة. يمكن الجو مو مثالي أو النهار أقصر، بس يمكن الحلو إنه نحن نبطئ شوي، نستنشق الهوا البارد، نشوف الجمال بأبسط التفاصيل. مو ضروري يكون كل شي كامل حتى نحس بالسعادة. الجمال الحقيقي بيطلع هيك من اللحظات العادية، من الهدوء، ومن الأشياء الصغيرة اللي ما منخطط إلها أبدا. وبهذا اليوم قررنا أنا وزوجي نروح خروجة عائلية، نغير جو، نتمشى، نشم هوا، نقعد هيك قعدة رايقة. ابني الصغير يروح يلعب بالألعاب وينطلق ويشوف ناس، ونحن قعدنا هاي القعدة الرايقة، قعدنا نشرب عصير، نتمشى، نتأمل. يعني ما لنا مطلوب منا أكتر من هيك. عن جد بتحسوا إنه أنتوا بتغيروا جو من وقت للتاني، بتفرغوا شوي من الطاقة السلبية الموجودة عندكم، بتشوفوا أجواء تانية، بتشوفوا الطبيعة، بتشوفوا الناس. ونحن عم نتمشى بالمول فلقينا إصدار جديد نازل من ريلمي، عاملين هيك ثيم لإلن Game of Thrones، طبعا يعني مسلسل الأسطورة اللي كل العالم بتحبه. فشكل المكان حلو، شكل الموبايل كمان كتير حلو ولذيذ، فدخلنا هيك اتفرجنا وتصورنا. المكان شكله كتير كتير حلو. وبعد ما خلصنا تمشاية فكرنا إنه نحنا نروح سينما. بصراحة نحنا مقررين من قبل ما نيجي إنه نحنا هنروح سينما، لأنه كان في فيلم كتير شددنا وقررنا نيجي لحتى نشوفه. I feel it's close to me, boss. شوف يا تم، شوف اللي هيحصل. Give me the trunk, we'll light the gun. ابن عمي شغال امن برضه في طنطا في مول البسبوسه. بسم الله ما شاء الله، جاب عربيه نيفا ومقدم على شقه في الاسكان. بس انت بسم الله ما شاء الله بتصرف على نفسك، هو بقى بيصرف على نزواته. انا لحقتك مره وانت لحقتني مره، يعني مالكش حاجه عندي.
ايام كانت مارشميلو والله. ذقتي مارشميلو قبل كده يا سميحه؟ عاكلهولي. فيلم أوسكار هو من أحدث الإنتاجات المصرية في السينما. عن جد كتير فيلم حلو، في تطور كبير بالسينما المصرية، وإذا أنتوا فعلا شفتوه بأي سينما لازم تدخلوا وتشوفوه، لأنه هو فيه مو بس أكشن، مو بس فانتزي، فيه كمان هيك خفة دم كتير حلوة اللي بتبقى موجودة عند الشعب المصري. تعرفوا لحتى تصيروا تحسوا بالامتنان أكتر لازم تلاحظوا الجمال بالبساطة، ببساطة التفاصيل. عن جد بساطة التفاصيل بتحسسنا بالامتنان أكتر. نكتشف إنه السعادة مو بعظمة اللحظات بل بالصدق. الامتنان مو شعور كبير، هو لحظة صغيرة منحس فيها إنه نحن بخير. لما منبتسم لشي بسيط، لما نحس بدفى المكان، أو نلاقي راحة بعادة صغيرة باليوم. كل ما صرنا أبسط صرنا أقرب للسكينة. يمكن الحياة ما بتصير أسهل، بس نحنا منصير أهدى وأقوى ومنعيشها بسلام. ايه ده؟ ايه ده؟ البطاطا الحلوة من أكتر الوصفات اللي أنا أدمنتها مؤخرا. أنا بحب البطاطا بكل أشكالها. بس هاي الطريقة عن جد من أسهل وألذ الطرق اللي ممكن تاكلوا فيها البطاطا الحلوة. أول شي أنا غسلتها كتير منيح بعد ما نقعتها بشوية، طبعا بالقشرة مثل ما انتو شفتوا. يعني بكل بساطة بحطها بصينية وبدخلها الفرن، وبس لاقيها هيك بلشت تنزل من الخواص واللذاذة تبعها بقلبها على الوش التاني. بس لاقيها انه هي استوت. شوفوا كيف نزلت بالصينية، هي صينية مخصصة عندي للخبز يعني حتى ما كتير اتأثر بالتنظيف تبعه واتعب. بس هيك بأغلب الأوقات بحب إنه أنا أشويها بالليل وأتركها لتبرد لتاني يوم أفطر فيها الصبح مع بيض مسلوق. بالنسبة لي هذا فطور كتير كتير هيك حلو وممتع منعش مشبع، يعني كل شي فيه حلو. وكمان بحب أحيانا أتحلى فيها بالسهرة، هيك أول ما بتطلع باخدها وبضيف عليها أي إضافات أنا بحب إنه أنا أضيفها. روتيني المسائي الدافي وريحة البطاطا الحلوة المشوية واللحظات الصغيرة اللي بتخلي البيت ملاذ للراحة والسكينة. عن جد هي أشياء بسيطة جدا وما بتاخد منا أي مجهود ولا أي وقت، بس بتشعرنا بشعور لا يمكن إنه نحنا نحسه إلا ونحنا بالبيت. ضفتلها شوكولات شيبس، شوكولاتة بيضة وشوكولاتة سودا، بتقدروا تضيفوا الدارك. أبسط شي عن جد ما بتاخد ولا أي شي، بنقفلها هيك ونتركها بقى بحرارة البخار تبع البطاطا وهي سخنة، هتلاقوا الشوكولاتة لوحدها ساحت. عن جد وصفة ساحرة جدا وبتدفي بليالي الشتاء الباردة. الإضافة التانية اللي أنا عن نفسي بفضلها هي عبارة عن جوز الهند ومعها سوداني ماله محمص. أنا بحب المكسرات النية، بحس إنه أنا باخد فايدتها أكتر. رشة قرفة، وهي بالنسبة لإلي السناك المفضل لإلي بالسهرة.
هي وحدة، قطعة واحدة كافية جدا أن أنتوا تاكلوها هيك تمزمزوا فيها بالسهرة، تحسوا إنه هي بتشبعكن، بتغذيكن، بتحسسكن بالراحة والسكينة ببيتكن. وبالنسبة لإلي الراحة فعلا لما بوصل لآخر اليوم بعد ما خلصت شغلي وتعبت وعملت كل شي، كل مسؤولياتي، بستنى هاي اللحظة إنه أنا أقعد قدام التلفزيون، نحضر مسلسل مع بعض، ناكل أكلة لذيذة، سناك لذيذ، مشروب لذيذ دافي. هذا بالنسبة لإلي هو الراحة والسعادة. عن جد أنا بلاقي السعادة بهاي اللحظات. خبروني انتو كيف بتلاقوا سعادتكن. وبس هيك، هذا كان فلوجي اليوم، بتمنى يكون عجبكن، بتمنى تقولي رأيكم بالكومنتات، ما تنسوني من لايك والشير، وقولولي انتو حضرتوا المسلسل لا كاسا دي بابل ولا لسه. Lo siento, Raquel. Lo siento mucho, Río.